شعل الضوء اختي، ما داك هو. مزيان، واخا بلاتي. ودابا؟ دابا مزيان. السلام عليكم، بخير؟ بخير الحمد لله. سماك الله لاله؟ سونيا. سميتك؟ سونيا. سونيا، مرحبا بسونيا. سونيا، شحال في عمرك؟ 37. 37 عام، فين ساكنة؟ في فرنسا، باريس. في فرنسا. اش كديري في فرنسا؟ اش كديري في الحياة؟ Administration، خدامه. حطي تليفون fixé باش ما تبقايش كل مرة كتلعبي بيه، نبقاو غادي مزيان. الله يجازيك بخير. بديتي تبقاي مرتاحة. صافي. سونيا، 37 عام، ساكنة في فرنسا. اييه. فايتك تزوجتي؟ اه. مزوجه مطلقه؟ اه. شحال عندك الاولاد؟ ثلاثة الدراري. تبارك الله. شحال بقيتي مزوجه؟ قول 9 ans، 9 10 ans. 9 سنين. هادي. هادي؟ Ouais، 10 ans. 10 سنين. اه. واخا، شكون هو العفريت فيكم؟ كيفاش؟ شكون هو اللي كان sauvage؟ هو. وعلاش ماشي انت؟ ها؟ علاش ما قلتيش انا؟ علاش نقول الحق؟ علاش نقول انا؟ ياك ما صيفطتي الحبس؟ لا، كون جبرت. او. لا، ما صيفطوش الحبس، لا، هو مشى. فين مشى؟ مشى المغرب. صيفطتيه refoulé؟ ها؟ صيفطتيه refoulé ولا؟ كيفاش؟ صيفطتيه بلا اوراق؟ لا لا، هو اللي بغى يمشي لهيه يخدم لهيه. هو عنده الوراق في فرنسا؟ اه. فين تزوجتوا؟ في فرنسا؟ اه. ماشي انت اللي درتي ليه الوراق؟ لا، هو من هنا. واخا، قلتي عندك معاه ثلاثة الاولاد، انت ما كتكمي، ما كتشربي، ما تديري والو؟ لا، والو. منين في المغرب انت يا مونيا سونيا؟ دكاليه. دكاليه، اييه. حريزيه من امي. وحريزيه من ماماك. تحية دكاله والناس حريز، ناس ولاد حريز. زينوبليا، كتصلي ولا ما كتصليش يا سونيا؟ لا، ما كنصليش. علاش؟ علاش ما تصليش؟ ناقصك طوله، ناقصك تجريده، ناقصينك عينين، ناقصك فم، ناقصك نيف. لا، والو. وعلاش ما تصليش؟ ما عرفت. ما مولفاش؟ لا، ما مولفاش. ان شاء الله تولفي. ان شاء الله. واخا، وهاد السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خاص يكون في عمره ما بينه وبين؟ قول 37 jusqu'à 45، ما كنعرفش نقولها بالعربيه، اسمح لي. من 35 حتى ل 45؟ اه. واخا، وكيفاش بغيتي هذا الراجل هذا؟ انت بحكمك تزوجتي التزويجة الاولى ودوزتي واحد l'expérience مع الراجل ديالك الاول، كي كانت هاد l'expérience؟ كانت بين وبين. كيفاش بين وبين؟ ما عرفت كيفاش نقولوا، العربية ديالي شويه. OK، كانت moyenne. Moyenne. هاكا. وشنو هو اللي بغيتيه يولي في الراجل الثاني وما كانش عندك في الاول؟ 1m85، 90. متر 70. اييه. يكون ظريف، يكون un peu زوين، يكون زوين. عاودتي لك عنده الفلوس كاع يكون زوين. Et donc voilà، يكون معقول ويقد بيا، ما يقدش بولادي، ولادي كنقد بهم انا، ويقد بيا. ولادك انت اللي غتقدي بهم؟ اه، انا خدامه به في هادشي، خدامه عليهم، donc قاده عليهم. قاده عليهم انتيا؟ اه. ها واخا، ما وهذا الراجل خصو يكون ضروري في اوروبا ولا؟ Ouais. Non, ouais, في فرنسا. يكون فرنسا؟ اه. ولا ما كانش فرنسا؟ Non. هاكا، ايوا دابا المشكل هادي خصو يكون فرنسا. اه. يلا، شكون اللي كاين في فرنسا؟ شكون اللي كاين في فرنسا ومهتم بسونيا؟ مهتم بسونيا، باغا شي ولد الناس ما بين 35 و 45، يكون ساكن في فرنسا. انا خويا، بلاتي، ها هو هاد السيد في فرنسا، بلاتي. كطلع عليه. ها. السلام عليكم. خويا، فرنسا؟ آه، فرنسا، صفقة مزيان. إيه؟ بخير. مدينه؟ فرنسا، باريس. واخا، الكاميرا ديالك اخويا. باريس. دير الكاميرا. صفقة. انا دابا حاليا موجود في المغرب، دابا حاليا كاين في كازا. انا ندير الكاميرا، مرحبا. السلام عليكم. مسح اخويا الكاميرا ديالك. السلام عليكم. مسح الكاميرا ديالك. هذا فين مشى؟ مزيان دابا؟ امسح، انا معاك. انت ساكن باريس؟ الكاميرا. ساكن في باريس؟ انت في باريس انت؟ باينة فيه. اش كتكذبوا؟ علاش دخلنا عليكم بالله؟ علاش كتكذبوا؟ انت واقيلا ساكن فوق قهوة باريس، كافي باريس، انت ماشي في باريس. علاش كتكذبوا؟ علاش؟ اللي مهتم بهذه السيدة خاصو يكون في فرنسا. بغينا شي واحد يكون في فرنسا، يكون العمر ديالو ما بين 35 و 45. اللي عنده ما بين 35 و 45 وكاين في فرنسا، ها هو طلع اخويا. الو. خويا، فرنسا؟ اه، فرنسا. نقص اخويا داك الجره اللي داير تما. السلام عليكم. نقص داك الغناء، نقص داك الغناء. نعم اخويا. نقص الغناء صاحبي. بلاتي، اسمح لي. نعم اخويا. شنو عندك تما؟ شي خسارة ولا؟ لا، مع العائلة ديالنا. مزيان، الله يخليهم لك اخويا. مع العائله، مع الوالدة ديالي. فين ساكن فرنسا؟ انا كنت نسكن في بوردو وتحولت دابا ل Saint-Quentin. لا، اللهم لك الحمد. فاش خدام؟ كندير ديك la sécurité. Sécurité، واخا. عندك الدار ديالك؟ لا oui، عندي الدار ديالي. طوموبيل ديالك، المسائل ديالك كلها مضبوطه؟ كلشي الحمد لله، اللهم لك الحمد. كيتفك الزواج؟ انا divorcé، عندي بنيته عندها 13 عام. 13 عام، الله يخليها لك. امين، الله يحفظك الفقيه. واخا، هضر مع السيده، تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. Ça va اختي؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. ايوا اختي، شنو هما الشروط ديالك؟ با اسمح لي، ما عجبتنيش اخويا. ما كاين حتى مشكل اختي، انت حره. Direct، اسمح لي. ما نقول كاينش مشكل، ما كاينش مشكل. لا. شكرا بالنسنس، الله يحفظك، الله يحفظك. الله يحفظك، سلام. اسمح لي انا. هبطي ستي معاه، هبطي. والى هنا سيداتي سادتي تنتهي سهرتنا لهذه الليله. نتمنى لكم جميعا نوما هانئا وتصبحون على خير.